باوع ذيك شلون تخبل. باحة. شلون حلو مو؟ عاد باحة باحة تموت. تعرف شنو يا اخي؟ باحة ثانية، باحة باحة. الله اكبر، شنو هذا؟ شنو النسوان؟ ما ادري غلس، بس لا تصيحه، ما ادري تخبل من عنده. خوش ولد والله، غير انا اعرفه. ما ادري تخبل من عنده. انا اعرفه، غير ماشي بها سنين، خوش ولد. عمر، هسه اجيك. شنو عندك ولد؟ اه علاوي، الله يساعدك. هلا ويا. شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. وينك يا معود؟ والله موجود، تمام. والله صار لي سنة ادور عليك، رقمك ماكو. والله العظيم مشتاق لك، شكله ماكو. والله ماكو، سلام. الله اكبر، تو كان يحكي عليه. اقول لك علاوي، هاي ابن منو وياك؟ صاحبتي. ما ادري، اقول له فد منا صاحبتها، بنت عمها، بنت خالها، ترى والله صاحبك حديقة. ما اجي، هسه رايحين لل coffee. ايه. تعال ويانا بعد تريد. اجي وياك؟ لك والله انت صاحبي، لك والله العظيم انت احسن من هذا ولد عمار. خلاص ساعة اقص بيك، امشي امشي، ما انت لا تصلح، امشي. يا صاحبي يا حسام ظهري يا وفي، صوابتنا وما خطني شالك، كنت ملتبرة اشك ثاب عليك واقص.